عايزه خطوط. فاهمه. وشبابي انا ما عنديش شفايف بقى، كبري شويه. ماشي. ورسمه العين بقى فاهمه تبقى حلوه يعني. عايزه ايه غامقه يعني غوامق فواتح؟ عايزاه تبقى لوك فظيع يعني. عايزه لوك تقيل. امم ولون الروج؟ انا الروج بقى على ذوقك انتي بقى يعني. مفيش أنا في مش دماغك لوك معين، الوان معينه؟ عايزه ستراس؟ انتي كنتي طالبه حاجه فيها ستراس؟ في العين او بس مش يعني حاجات بسيطه. تمام. بس اهم حاجه الشفايف يعني. هكبرهولك حاضر. بس